الوداد كاينه نقطة اللي يمكن بزاف ما تيهضروش عليها، هو ال rendement ديال زياش. كي كيجيك زياش حدراف زعما مع الوداد؟ شنو بان لك في انا شفت هذا التصرف اللي داروا، ما كانش خاصو يدار. كيف ما بغيتي تكون نتايا، كتكون انت لعاب كبير، احترموك، قدروك، ما خلاو ما داروا عليك هذه، ولكن كتبقى الوداد فوق الجميع. جيتي باش تلعب الوداد وتعطي الوداد. مؤسسة. قالوا لك سخون سخون، قالوا لك غتدخل غتدخل، قالوا لك ما غتدخلش راه ما غتدخلش. وعلاش؟ راه صرح بها المدرب وقال لك اودي راه تدرب غير حصتين. يعني ماشي غي تكون انت كتسخون وتما جايبو وحدك وباغي يعني باغي تدخل راسك، واش فهمتي ولا؟ هذه ما مقبولاش كلاعب كبير بحالو. حنا عارفين القلب ديالو، عطى الكره المغربية خارج ارض الوطن، عطى المنتخب الوطني، عنده سمعه طيبه، كيف كنقولوا حنايا كويري، ولكن هذا التصرف هذا واخا من غير هذا التصرف هذا.